هنتكلم على موضوع مهم برضو من موضوع respiratory diseases وهو القف and its remedies. أول نشوف بس شوية background أو overview about القف. القف بنعتبرها important physiologic protective mechanism through which the body take an action to get rid of substances that irritate your respiratory tract or your ear passage. يعني هو عبارة عن techniques أو protective mechanism من خلاله بيتم التخلص من المواد اللي بتسبب تهيج في الجهاز التنفسي. cough may be voluntary زي كده أو involuntary نتيجة underlying disease أو نتيجة infection أو نتيجة certain factors زي ما هنشوف كمان شوية. القب بنعتبرها زي ما انا قلت من دول symptoms of an underlying disorder زي الأزمة والجاستروسوفاجيال ريفلكس ديزيز والهارت فيلير. لما نيجي نتكلم عن الميكانيزم اوف قف، فالقف بيتم من خلال القف ريفلكس فور سمبلستي بنقول ليه. لما بنيجي نتعرض لإريتنت أو أي حاجة تخلينا نكح بيحصل هذا الديفنس ميكانيزم to enhance clearance and secretion of this noxious أو particulate matter from the airflow. ازاي؟ تيجي نشم الريتنت أو نبتلع الريتنت يحصل rapid inspiration شهيق، ده يؤدي إلى يؤدي إن الجلوتس يتقفل رابيدلي، فده يزود البريشر داخل البلورة، وبعدين يحصل تمدد للهواء جوه، فده يؤدي إلى فتح الجلوتس بسرعة، وأثناء فتح الجلوتس يخرج الهواء بسرعة معاه أثناء هذا الفتح، ويخرج معاه النوكشيوس سبستانس أو البارتيكوليت component of cough reflex. لازم يكون عندي receptors ونيرفس وماسلز تحكم هذا الكاف ريفلكس عشان يحدث. عشان كده الباثويز اوف كاف ريفلكس بتشمل الكاف ريسبتور. لازم يكون في ريسبتور موجودة فين؟ موجودة في النوز والبارانيزال ساينس والفيرنكس والتراكية والبلورا والديافراجم والبريكارديوم والاستومك والاوداتري كانال او الاكسترنال اوداتري كانال والتمبانيك ممبرين او الاير درام. طيب لما يحصل استيميوليشن لهذه الكف بأي إريتانت أو أي سكريشن أو غيره لهذه الكف ريسبتور، إيه اللي هيحصل؟ لازم يكون هناك أفرنت نيرفز. يعني الأفرنت نيرف دي إيه؟ أفرنت نيرف بتشيل الاستيميوليشن ده أو الاستيمولس ده أو الريسبونس بتاع الكف ريسبتور وتطلع بيه للكف سنتر في المظلة، وده بيتم من خلال حاجة بنسميها الأفرنت نيرف اللي بتمرر الاستيمولس من خلالها، وخاصة النيرفس رقم 5 و9 و10 كرانيال نيرفس اند الفرينيك نيرفس، وبعدين تاخد هذا الاستيمولس وتطلع بيه للكف سنتر في المظلة. وبعدين بصوت انا كده عندي كف ريسبتور وعندي افرنت نيرف، فاضل كف سنتر في المظلة اللي هو بيحس للاستيميوليشن اللي حصل للكف ريسبتور واتنقل لهذا الكف سنتر اللي موجود في المظلة من خلال الافرنت نيرف. بعد ما حس هذا الاستيميوليشن يقوم جاي باعت مسج او ريفلكس من خلال حاجه اسمها الافرنت نيرف، ودول عباره عن الكرانيال نيرفس والفرينيك نيرفس والسباينال موتور نيرف، ودول بيخرجوا من الكف سنتر في المظله ويروحوا لحته اسمها الافكتور ماسلز اوكي، اللي هي الجزء الخامس من هذا الباسوي افكتور ماسلز. الافكتور ماسل ده بتعمل اكتيفيشن للريسبيراتور ماسل، فده يعمل قف، واثناء هذا القف يحصل ريبالشن للفورين سبستانس او البارتيكوليت ماتر. طيب اهو component of cough reflex او reflex arc conditioned reflex arc. عندي ريسبتور هي الكاف ريسبتور. ريسبتور ديت ممكن تكون ميكانيكال او كيميكال ريسبتور موجوده في الريسبيراتوري تراكت والبريكارديوم والاسوفجاس والديافراجم والاستومك. يحصل لها ستيميوليشن، تنقل هذا الاستيمولس من خلال الافرنت نيرفس. الافرنت نيرفس ينقل الاستيمولس الى الكاف سنتر في المظله.
كاف سنتر يبعت ريفلكس للرد على هذا الاستيمولاس من خلال حاجه بتسمى الافرنت نيرف. الافرنت نيرف ياخد هذا الريسبونس اللي جاي من الكاف سنتر ويروح بيه للاكسبيراتوري ماسل، يحصل كاف هيحصل ازاي؟ ستيميوليشن اوف ريسبتور افرنت نيرف كاف سنتر في المظله افرنت اكسبيراتوري ماسل. هيتم ازاي؟ يتم من خلال ديب انسبيريشن كلوزنج اوف جلوتس، وبعدين زياده في الانترا بلورال بريشر، يحصل صدم اوبننج في الجلوتس وينطلق الهواء بسرعه كبيره من خلال الماوس، ومن خلاله يتم خروج البارتيكوليت ماتر او اي irritant من خلال الماوس. يتم ازاي؟ من خلال ريسبتور وافرنت نيرف وكاف سنتر وافرنت نيرف وريسبيراتوري ماسل او افكتور ماسل اللي بتعمل كف. مهم ان احنا نبقى فاهمين الميكانيزم وفاهمين الريفلكس ارك اللي بيحصل اثناء الكف. كلاسيفيكيشن اوف كف ده كلاسيفيكيشن بيعتمد how long the cough has been present، تقعد قد ايه. عشان كده بنقسمها اكيوت كف دي بتقعد اقل من 3 اسابيع، هناك السب اكيوت كف دي بتقعد من 3 الى 8 اسابيع، وهناك الكورون كف دي بتقعد اكتر من 8 اسابيع. يبقى كلاسيفيكيشن اوف كف بيعتمد على how long the cough lasts. طيب زي ما قلنا في اكيوت كف تستمر اقل من 3 اسابيع، سب اكيوت كف بتقعد من 3 ل 8 ويكس، كرونيك كف ده اكتر من 8 ويكس. نتكلم دلوقتي عن الكوزس اوف كاس. هناك انفكشوس كوزس، عشان كده بنسمي هذا النوع من الكف انفكشوس كف، زي الفيروس او انفكشن اوف ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن زي الكومن كولد، الساينس انفكشن، اوتايتس ميديا، النيمونيا، الهوبنج كف. بس الهوبنج كف اللي بيسببها بكتيريا بنسميها بورداتيلا بيرتوزيس، بورداتيلا بيرتوز. وهناك نون انفكشوس كف او نون انفكشوس كوزس زي الاندرلاينج ديزيز اللي ممكن تسبب كف، زي الكرونيك برونكايتس ما احنا لسه قايلين، والاكيوت برونكايتس ما احنا لسه قايلين، الازمه، الهارت فيلير، البلمونري امبوليزم، الجاستروسوفاجيال ريفلكس ديزيز. وهناك انفيرومنتال كوزس ممكن تعمل كف زي السيجاريت سموكينج، وده كان واضح في حالات البرونكايتس، داست، كيميكالز، اللو هيوميديتي. وهناك دراجز ممكن تعمل كف، دي بنسميها دراج انديوزد كف، زي الايز انهبيتور والاملوديبين، وكلنا عارفين الايز انهبيتور بتاع لكن دي كف نتيجة الاكيوميليشن اوف برادي كاينين. طيب diagnosis of cough يعتمد على الساين والسيمتومز. sign and symptoms that point to infection أو infectious cough، يعني في هناك علامات تقول إن هذه الكف في كف، وهذه الكف نتيجة infectious cause، يعني infectious cough. المريض يبقى عنده كف وعنده فيفر وعنده سور ثروت وعنده هيدك وعنده نايت سويت. وهناك sign and symptoms that point to non-infectious condition، يعني تقول لك ان في كف لكن الكف دي مش ناتجه نتيجه infection، يعني كف ومعاها ويزنج، وعرفنا يعني ويزنج ويستنج ساوند او صوت صفاره، او في كف اللي بيحصل لها worsening when you go to certain location او situation او certain activity، يعني الناس يجي لها كف لما تبقى موجوده في مكان فيه داستس او فيه سيجارت سموك او بتعمل اكسرسايز، او الكف اللي بيحصل لها انهاليشن بالميديكال بالالرجيك ميديكيشن او الانتي انفلاماتوري ميديكيشن، ودي اللي بتبقى ناتجه عن الازمه او ناتجه عن other underlying condition. يبقى العلامات بتختلف على حسب اذا كانت الكف ناتجه عن infectious cause ولا non infectious cause. لو انا بصيت بسهوله كده في كف هنا وفي كف هنا، لكن دايما الفيفر موجوده فين؟ لما الكف تكون associated with infection. السور ثروت موجود فين؟ عندما تكون الكف associated with infection.
نايت سويت موجود فين؟ عندما تكون القف associated with infection. اوكي. لكن قف with wheezing، قف اللي بيحصل لها worsening في certain location او certain situation، والقف اللي بيحصل لها relief by inhaled medication او anti allergic medication او anti inflammatory medication، دي قف ناتجة عن non infectious cause، ما فيهاش فيفر، ما فيهاش سور ثروت، ما فيهاش نات سويت. ما ننساش الكلام ده. نيتشر اوف كف دراي دي بنسميها نون برودكتيف كف، وهناك البرودكتيف اللي بيبقى فيها سبيوتم، وهناك الهوبنج كف اللي هي السعال الديكي. برودكتيف كف ساعات بنسميها الويت كف. دراي كف فيرسس برودكتيف او ويت كف. دراي كف تبقى بريزيستنت مستمر، bothersome، هندر سليب، مفيهاش ميوكس، بتتعالج بأنتي تصف. برودكتيف كف لا، الكف بتبقى associated with production of sputum، بتتعالج بميوكوليتيك أو اكسبكتورانت. الأول نشوف لما نيجي نشخص الكف، حتى لو احنا واقفين لو احنا في البيت أو احنا في الصيدلية أو احنا في المستشفى وحد بيكح، هسأل المريض هل الكف دي فيه فيفر؟ لو قال لي يس، ده معناه ان انا عندي ريسبيراتوري تراكت انفكشن. لا قال لي ما فيهاش فيفر، ارجع اساله هل انت عندك ضيق نفس او انت ازمتك او بتتعالج من الازمه؟ هيقول لي يس، هقول له لا لازم تروح لدكتور شيست، دكتور امراض صدريه. قال لي ليه؟ لا انا ما عنديش ازمه وما عنديش فيفر. خلاص هساله بقى على نوع الكف، هل هي برودكتيف؟ يقول له اه فيها بتطلع بلغم، يبقى هعالجه بميوكوليتيك او اكسبكتورانت. هيقول لي لا هي مش برودكتيف، فبالتالي هتبقى دراي كف، فهعالجه بالانتي ناصف. يبقى في الاول لازم اسال هل هناك فيفر، هل البيشنت ازماتيك ولا لا. اوكي. جاست كف، والله ما فيش فيفر وما فيش ازمه، يبقى جاست كف. هسال بقى ان هي برودكتيف ولا نون برودكتيف عشان اعمل تريتمنت سيلكشن. هنشوف الجزء الثاني من محاضره الكف and its remedies or management. برودكتيف كف تتعالج بميوكوليتيك، والميوكوليتيك تحتوي على ثيول جروب، والجروب ده بيعمل سبستيتيوشن للدايسلفايد بوند اللي موجوده في الميوكاس ستراكشر، فبيعمل ديستراكشن للميوكاس وبيعمل ديكريز للفيسكوست بتاعته، فبيخلي فيه سهوله ان يحصل له ريبالشن او خروج. وقلت الكلاسيكال اكزامبل هو البروموكسين والامبروكسول اللي هو الاكتيف ميتابولايت بتاع البروموكسين، وهناك الاستايل سيستاين والكاربوكسي ميثايل سيستاين. دول انا اتكلمت عليهم ان ديتيلز وانا بقول برونكايتس، وهنا برضو عدتهم تاني. الاكسبكتورانت، وقلت الاكسبكتورانت اللي هي بتشتغل عن طريق زياده البوت اوف الفلويد من الميكوزال سيلز اللي موجوده في الجي اي تي والموجوده في الريسبيراتوري تراكت، فده بيزود الفوليوم بتاع الميوكس وبقلل الفيسكوستي، فبيسهل في عمليه الريبالشن اوف ميوكس او السبيوتم. تمام. وقلنا الموست كلاسيكال اكزامبل اللي كان عندنا كان هو الجوافنسين، وقلت ان هو بيعمل جي اي تي ابسيت، وقلت ان لازم تعمل ريكومنديشن للبيشنت ان هو يخففه بالميه قبل ما يعمل له ادمنستريشن، وقلنا 1 سبون فول من بروموهوكسين مخففه في نص كوبايه ميه عشان نقلل الجي اي تي ابسيت بتاعه. هناك تراديشنال اكسبكتورانت معروفه من زمان، الايبيكاكوانا، السكويل، الامونيوم سولت، والجوافنسين اللي احنا اتكلمنا عليه، وقلت ان الجوافنسين ده واحد من الابروفد بالاف دي ان هو يبقى اودوسي دراجز، لكن قلت ان هو بيعمل نوزيا وفوميتنج ولازم يتاخد مع جلاس اوف ووتر عشان نقلل الجاستريك اريتيشن. وما ننساش الايبيكاكوانا والسكويل والامونيوم سولت. لما باجي اعالج تريتمنت اوف دراي كاف هبعالجها بانتي تصف. انتي تصف دي ممكن تشتغل سنترالي او تشتغل بريفرالي. يعني ايه سنترالي؟ سنترالي يعني سبريسيف كافنج سنتر اللي موجوده في المضله في السي ان اس. بريفرالي يعني هتعمل بلوكنج للكاف ريسبتور اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت. يبقى الانتي تصف may be centrally acting antitusif by suppressing الكاف سنتر اللي موجود في المضله، او peripherally acting antitusif which block او suppress the stimulation of cough receptor في الريسبيراتوري تراكت. وهناك
الديمالسنت ده other types of drugs that used to treat dry cough. نمسك الأول الأنتي تصف، من ساعات بنسميها الكاف سبريسر. أول نوع فيها السنترالي أكتنج أنتي تصف، كودايين أند إتس سولت. كودايين والهيدروكودون. قلنا إن هذا العقار بيعمل سبريشن للكاف سنتر فموجود في المضلة، فبقلل السيجنال اللي طالعة من الكاف سنتر ورايحة للإفرنت نيرفز، وبعد كده هتروح لإيه؟ للإفكتور ماسلز، فتعمل قف، وبالتالي يحصل سبريشن للقف لأن أنا قفلت القف إيه؟ سنتر اللي موجود في المضلة. الكودايين والهيدروكودون له بوتنشال اوف دراج ابيوز، له انالجيسيك اكتيفيتي، بيعمل ريسبيراتوري سبريشن كسايد افكت. اوكي، بجانب انه بيعمل كونستيبيشن كسايد افكت، وله افكت على السن اس، بيعمل براوزنس وهيدك كسايد افكت. ما ينفعش الاطفال اقل من 6 سنوات. اوكي، وده احنا قلناه سابقا. عشان كده الديكستروميثورفان كلنا نعرفه اللي هو موجود في الكوديفان والسيرينول والتوسيفان ان والكوديلار، سينثيتك ناركوتيك ايجنت، له نفس الافكت مساويا للكودايين والهيدروكودون كانتي تصف، ملوش انالجيسيك اكتيفيتي، ملوش اديكتيف بروبرتيز او بوتنشال اوف دراج ابيوز، ما بيعملش ريسبيراتوري سبريشن. كان بيوزد سيفلي للاطفال الاقل من 6 سنوات، لكن برضه له سايد افكت على الجي اي تي، بيعمل كونستيبيشن وساعات بيعمل دراوزنس كسايد افكت على السي ان اس. الاذر كاف سبريسنت او الانتي تاسف سنترال اكتنج انتي تاسف، البيوتاميريت سيتريت اللي هو الدواء كان اسمه زمان السينكوت، الاوكسالادين اللي هو الباكسيلادين اللي هو موجود عندنا في مصر، والبيبا زيثيت اللي هو السلجون وده موجود عندنا في مصر. كل دول سنترال اكتنج انتي تاسف. ما زلنا في السنترال اكتنج انتي تاسف، الدايفين هيدرامين ده سيديتنج انتي هيستامين او فيرست جنريشن انتي هيستامين، بيعمل سيديشن وله انتي تاسف افكت. بيشتغل على الكاف سنتر في السي ان اس سيميلر تو الكودايين، يعني بيقفل الكاف سنتر اللي موجود في المضله زي الكودايين بالظبط والديكستروميثورفان. اوكي، الحاجه الثانيه ان ليه انتي كولينرجيك سايد افكت، فبيقلل السكريشن، وده بيقلل الريسبيراتوري تاكتي اريتيشن، فبيشتغل باثنين ميكانيزم. الميكانيزم الاولاني ان هو بيشتغل على السي ان اس، بيعمل بلوكنج او سبريشن للكاف سنتر اللي موجوده في السي ان اس. الحاجه الثانيه ان هو ليه انتي كولينرجيك فبيقلل السكريشن، وبالتالي بيقلل الريسبيراتوري تاكتي اريتيشن، فبيقلل الاريتيشن اوف كاف ريسبتور. اكزامبل عندنا دواء اسمه كوديلار، ده فيه ديكستروميثورفان وده عرفنا ان ده سنترال اكتنج انتي تاسف، وفي فينايل افرين وده سمباسوميماتيك، وفي كلوروفنايرامين. الكلوروفنايرامين هنا محطوط كانتي تصف وكانتي هيستامين. تمام. نجوم بعد كده البريفرال اكتنج انتي تصف اللي بتستخدم في علاج الدراي كاف، الكمفر والمنسول اللي هو عندنا في مصر اسمه الفيكس والفابيزول والتوسبين، ده راس استحلاب. دول ممكن نستخدمه في اشكال متعدده، تحطوا في بترولاتم زي الفيكس كده، وده بيندهن ويندعك بيه الصدر او الرقبه، وده بيعمل ريدكشن للكافنج. وطبعا بيشتغلوا بريفرالي على الكاف ريسبتور، فبيعملوا سبريشن للكاف ريسبتور يعني. او ممكن يتحط في الهوت ستريم فابرايزر، يعني نحط نقط منه كده في ميه مغليه فيطلع فيبور، فهذا الفيبور يستنشقه من بقنا، فده يعمل برضه سبريشن للكاف ريسبتور اللي موجوده في البرونكيال تري. ممكن نستخدمه از لوجن زي راس تحلاب زي ما قلنا التوسبين، وده برضه افكتيف انتيتيز. طب بتشتغل ازاي؟ كل الحاجات دي سواء كانت موجوده ببترولات او دهان الصدر او الرقبه، او كمستنشق بعد ما نضيفها على ميه مغليه وتطلع فيبور، او كاقراص استحلاب، بتعمل سensation اوف كونس في الريسبيراتوري تراكت. ازاي؟ بتعمل ستيميوليشن لحاجه بنسميها كولد سنسوري ريسبتور. لما تعمل ستيميوليشن لهذه كولد سنسوري ريسبتور، ده هيعمل سبريشن للكاف ريسبتور، فيعمل سبريشن للسنسيشن اوف كاف.
يبقى هعيد تاني. كل هذه الايجنت بتعمل sensation of coldness في الريسبيراتوري تراكت. هاو through stimulation of cold sensory receptor. طب لما تعمل stimulation للcold sensory receptor يحصل عندي sensation of coldness داخل الريسبيراتوري تراكت، فده يعمل suppression للكف ريسبتور في الريسبيراتوري تراكت، فيقل او يحصل suppression للكف. ديمالسنت طبعا واحدة من الحاجات اللي بتستخدم في علاج الدراي كاف. الديمالسنت الحاجات دي كلها بتعمل بروموشن للسليفري فلو، بتزود السلايفا، وده بيديني سوزنج افكت، فبقلل الاريتيشن اللي موجود في الثروت والبرونكيال باسج، والتالي ممكن يديني انتي تاسيف افكت. يبقى القصة كلها ان هذه الديمالسنت ما بتعملش حاجة غير انها بتزود السليفري فلو، فده بيديني سوزنج افكت، فده بيقلل الاريتيشن اللي موجود في الثروت والبرونكال تري، فده بيديني انتي تاسيف افكت. هذه الديمالسنت بتبقى بصورة لوجنز او كاندي او راس استحلام، بتحتوي ايه؟ عبارة عن ايه؟ جليسرول، هاني، بيبرمنت، وارم ليمون، وحاجات انتيسبتيك زي او انالجيسيك او لوكال انستيتيك زي البنزوكاين. اكزامبل للدمالسنت اللي عندنا الستريبسلز كلنا عارفينه، البرادورال ده ما عادش موجود، واللاريبرو والزيراسي والبكتول والكاندي، كل دول ديمالسنت ما بيعملوش اي حاجه غير ان هم بيزودوا السليفري بلاد فلو، فبيقللوا الاريتيشن اللي موجود في الثروت والبرونكيال تري، فبيعملوا سبريشن للكف. هناك اكسبكتورانت مع انتي تاسيف، ده للناس اللي بتبقى ملخبطه بتقول لك انت بتكح ازاي؟ كحه ناشفه، فيها بلغم، فانت ما انتش عارف. فشركات الادويه عملت بعض البرودكت اللي فيها جوافينسين، فيها اكسبكتورانت مع انتي تاسيف. طب ازاي؟ ان انا طبعا هو بيديك حاجه اكسبكتورانت وبحط معاها انتي تاسيف، لكن بتركيز اقل، ان هو ما يعملش كومبليت سبريشن للكف، عشان برضو يقلل الفريكونسي بتاعت الكف، لكن يسمح ان يبقى في كف تعمل ريبالشن لهذا الايه؟ ديسبيوت. امثله الجوافينسين والدايفينهيدرامين، الامونيوم كلورايد والديكستروميثورفان، الإيبيكاكوان او الكامفر، السكويل والمينسول. ناتشرال بريباريشن فور كاف سبريسنت اند اكسبكتورانت زي الجوافه والجوافلكس، البنتاميكس، البرونكو، البالسم. هذه الناتشرال برودكت اللي بتستخدم في علاج الكف بتحتوي على ايه؟ مثلا بتبقى جوافه ليفز، اوراق الجوافه، او فينل او ثايم او هين او تيليا اللي هو التيليو، كامفر ومنسول. هذه الناتشرال بريباريشن اوف كاف تنفع لمين؟ تنفع للسيدات الحوامل لان ملهاش اي تراتوجينيستي، تنفع للناس اللي عندهم ليفر وكدني ديزيز، تنفع للاطفال لانها كلها عباره عن ناتشرال برودكت. برضه من ضمن الريماركس اللي احنا لازم نعرفها عن الكاب برودكت ان ساعات الكاب برودكت بتحتوي على برونكو، بيبقى فيها برونكو سبازم، يعني المريض لما يكح بيحصل له ضيق في النفس او بيحصل له ديسنيا، فعشان كده بعض الكاف بريباريشن بتحتوي على برونكو دايليتور زي السالبوتامول. السالبوتامول عباره عن بيتا 2 اجونست، بيشتغل على البيتا 2 ريسبتور، فبيعمل ريلاكسيشن للبرونكال ماسل، فيعمل برونكو دايليتيشن عشان تعمل اليفيشن. مثال اللي عندي الفاركوسولفين ده، او ممكن كمان تكون من ضمن هذه البرونكو دايليتور يكون فيها ثيوفلين. تمام، الثيوفلين معروف ان هو زنسين، مثال زنسين له برونكو دايليتور افكت. خلي بالنا مثال عندنا الفاركوسولفين ده دواء عباره عن يحتوي على جوافينسين وامبروكسول ميوكوليتيك واكسبكتورانت، ومعاه كمان ثيوفلين او سالبوتامول. فمعاه كبرونكو دايليتور. هوبنج كف اللي بنسميها بورداتيلا برتوزيس، هوبنج كف اللي هي السؤال الديكي دي، نرجع دي نوع من انواع الانفكشوس كف اللي بيسببها بكتيريا اسمها بورداتيلا برتوزيس، وديت هذه البورداتيلا برتوزيس بتعمل انفكشن للريسبيراتوري تراكت،
دايما وابدا في الانفانت اند تشيلدرن. وهذا النوع من الانفكشن وهذا النوع من القف اللي هو الهوجنج كاف او البورداتيلا هايلي كونتيجيوس، يعني سهل انه يتنقل من طفل الى اخر. ودايما الانفانتس younger than 6 months are the most susceptible لهذا النوع من القف. ليه؟ لانه ما بيبقاش لسه خدوا الفاكسينيشن بتاعهم. برضو الاطفال ما بين سن 11 و 18 شهر برضو عندهم ريسك كبير ان يكاتش هذا الانفكشن بالبورداتيلا بيرتوزيس ويحصل عندهم هيمونج كاف، برضو نتيجة ان الاميونيتي بتاعتهم بتبقى قليلة والفاكسينيشن سكيدول لسه برضو مكملش. هناك subjective and objective data for diagnosing of whooping cough أو البورداتيلا بيرتوزيس. subjective هي مقصود بيها symptoms، objective هي مقصود بيها signs. اوكي، أول حاجة ال children typically present with coughing spells، موجات متكررة من الكحة، وهذه الموجات المتكررة من الكحة كل يوم ممكن تقعد من أسبوع لأسبوعين. خلي بالنا during هذه القفز بأثناء هذه القفز بيلز الانفانت لونه بيتحول للريد أو البلبر ان كولر، وساعات بيبقى بلو كولر لو عنده سيانوسيس. يعني الطفل يكح وأثناء الكح هتلاقي لونه أزرق أو أحمر. اوكي، بتوين القفز بيلز يعني المريض يكح، الطفل يكح وبعدين يرتاح شوية من الكحة، المريض بعد كده لونه بقى بيرجع ايه طبيعي. فين الانفانت usually feels well between cough spells. الأطفال اللي عندهم بورداتيلا بيرتوزيس بيبقى عندهم elevated respiratory rate، دايما بيبقى عندهم rapid shallow respiration على طول، elevated pulse rate، elevated lymphocyte percent and level، elevated leukocyte. ولما نعمل له ناخد منه مسحة من زوره سواب كلتشر بيطلع بوزيتيف للبورداتيلا بيرتوزيس. ولما بنعمل ديتكشن للانتي بودي اجينست بورداتيلا بيرتوزيس بتكنيك اسمه دايركت فلوريسنس انتي بودي بيطلع بوزيتيف، فده يقول ان انا عندي بورداتيلا بيرتوزيس بوزيتيف. اوكي، طيب What is the treatment for whooping cough? Erythromycin هو drug of choice for whooping cough. اوكي، الدوز بتاعته 40 مللي جرام لكل كيلو جرام بر دي. الروت اوف ادمنستريشن اورال روت. فريكوانسي هذه الدوز should be divided every 6 hours، يعني 4 مرات في اليوم. الديوريشن اوف antibiotic او erythromycin therapy should be maintained between 7 and 10 days. الماكسيمم doses for children should not exceed 2 جرام بر دي او 2 جرام بر دي. اتنشن لحاجة مهمة ان even though ان احنا بندي erythromycin في علاج البورداتيلا بيرتوزيس، اوكي، ان بعد ما بنعمل كومبليشن او بننهي الكورس بتاع الانتي بايوتيك او الاريثرومايسين ثيرابي، الطفل ممكن يكح 3 أو 4 أو 5 أيام after completion of erythromycin antibiotic course. فده يعني نورمال فينومينا. طيب كده خلصنا موضوع آخر من موضوع الريسبيراتوري هو الكف، وعرفنا نعرف كويس يعني ايه أنواع الكف، دراي كف والويت كف و كف ميديكيشن، انتي تاسف والاكسبكترانت والنيوكولوتيك، ويعني ايه بورداتيلا بيرتوزيس، والسبجكتيف والاوبجكتيف داتا اللي بنعتمد عليها لتشخيص البورداتيلا بيرتوزيس دي، ونعرف الدوزنج كويس، ونعرف الميكانيزم اوف اكشن بتاع كل حاجة كويس، ونسمع مرة واتنين، ونقرأ من نوتس مرة واتنين، ودايما بقول لو في اي حاجة احنا دايما موجودين، ودايما تحت امر الطلبة بتوعنا على ما ربنا يعدي الظروف اللي احنا فيها. بالتوفيق ان شاء الله، واتمنى لكم كل خير بإذن الله.